أفضل الصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله نبداو إن شاء الله تكملة الفيديوهات اللي كنقدم لكم ديال الحلويات. كنتمنى حتى هاد الحلوى تنفعكم بزاف في الطلبيات ديالكم أو في أي مناسبة بغيتو ديروها. فهي حلوى اللي هي بسيطة ولكن في المنظر ديالها فهي زوينة بزاف، واللي ذاقها بطبيعة الحال كتعجبو. كنتمنى فعلا تجربوها، واللي جربها وعجبته ما ينسانيش من التعليق ديالو أو من الاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. ضروري تضغطوا على زر الاشتراك، وكنشكر اي واحد كيشجعني ولا كيدعمني في القناه، واخا شي حاجه بسيطه المهم كنشكركم عليها. وبالنسبه لهاد الحلوه فهي ما كتحتاجش بزاف ديال الخدمه، كيف ما سبق وقلت لكم، فقط يكون عندكم مولات ديال السيليكون وكتبداو على بركه الله. اما بالنسبه للتزيين كيف ما كتشاهدوا معايا، فالتزيين كيبقى راجع لكم نتوما والابداع ديالكم اللي بغيتو ديروا. ونبداو على بركه الله في المقادير. بالنسبه انايا اللي باش زينت، خديت الزبيب اللي هو العنب المجفف، اللي خديت الاسود يعني كيف ما كتشوفوا، وداك اللي كيكون بني، زريعه ديال القرعه، وخديت المشماش. وكل شيء قطعت الزبيب مربعات صغار كيف ما كتشاهدوا، وممكن ديروهم هكا طوال ورقاق على حسب الشكل اللي بغيتو نتوما تقدموا. هنا تقريبا خديت 10 دراهم ديال الزبيب اللي مشكل، و10 دراهم ديال المشماش، و5 دراهم ديال الزريعه ديال القرعه. انا استعملت هذا المول ديال السيليكون، ممكن تستعملوا اي مول سيليكون كيف ما بغيتو نتوما الشكل ديروه. وضعت فيه يعني باشكال عشوائيه ماشي متساويه المكسرات اللي عندنا بهذه الطريقه. ويعني نتوما تقدروا ديروه بالمكسرات، تقدروا ما ديروش، يعني ماشي ضروري. تقدروا ديروا باللوز، تقدروا ديروا بالاكاجو، يعني بدعوا كيف ما بغيتوا. تقدروا ترشوا غير شويه تاع بسكويت اللي عجبكم، ولا الكاوكاو ولا اي حاجه. هنا بالنسبه للمقادير اللي عندنا الثانيه، خديت هنا كاوكاو 200 غرام محمر ومهرمش، و200 غرام ديال البسكويت اللي مطحون، و600 غرام ديال الشوكولاط الابيض اللي حتى هو دايب. ذوبت الشوكولاط، غنوضع كاوكاو اللي حمرته انا غير في الفران حتى تحمر، ودهنته غير بشويه ديال الزيت، وضفت عليه بسكويت 200 غرام حتى هو. فهاد المقادير خرجت لي 80 حبه ديال الحلوى، فهي كميه لا باس بها، يعني زوينه فهكا. وحتى البيع ديالها فهي كتباع يعني 100 درهم، كتوصل 2400 للكيلو. غنخلطوا هاد المقادير، ودائما كنخليو الكسرونه او الطنجره ديالنا على حمام مريم باش كيبقى لنا هاد الشوكولاط دايب. اللي بغى يضاعف اكثر يعني ويزيد شويه في الشوكولاط يزيد، المهم انا هذا هو القياس اللي كيعجبني ديال الشوكولاط. وكناخذوا المول بعد ما درت ليه جميع المكسرات اللي عندنا، كنوضع فيه الحشوه بهذا الشكل. ضروري كنمعسوها مزيان باش اي يعني خويه ولا اي بلاصه خاويه كتعمر بهاد الشوكولاط وكاوكاو والبسكويت. كاوكاو اللي هو الفول السوداني، بالنسبه للناس اللي كتكون من الجزائر ولا من اي دوله وبغات تصايب هاد المقادير اللي حنايا اللي عندنا والحلويات ديالنا، كيوحلوا فيها في التسميات واخا كتبان لهم بسيطه ما كيعرفوش. فكنحاولوا نوصلوا لهم المعلومه. وكناخذوا هاد المول ضروري كنديروا تحت منه شي حاجه، ما نخليوش هكاك يعني اي حاجه ديال السيليكون نديروا تحت منها لاطه ولا طبسيل. كنخبطوها شويه مع الطاوله ديال العمل باش يخرج كاع الهواء والفقاعات اللي كاينين، وكنوضعوها تبرد حتى كتبرد وكنزولوها. وهذا هو الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا، فعلا كتستحق التجربه. كنتمنى تجربوها وتقولوا لي كي جاتكم. هنايا بالنسبه انا للتزيين زينت بواحد شويه ورق الذهب باش كيعطينا واحد اللمعان اكثر، حتى هو كيبقى اختياري. المهم اي حاجه كنزيدوها فهي فقط لمسات للتزيين، ومنظر كيكون زوين بطبيعه الحال، وابداع من كل وحده دير الطريقه اللي بغات. ماشي ضروري ورق الذهب في هذا اللون، دير اي لون، ولكن بالنسبه لي انا كيبقى هذا الورق الذهبي هو احسن لون باش كيخرج لنا اللون ديال الحلو ولا اي حاجه كنحطوها فيه زوينه. حتى كنكملوا جميع الحلوى اللي عندنا بنفس الطريقه. فكيكون هكا يعني كنزينو به البلاطوات ديالنا، كيعطينا شكل هماوي زوين في الحطه يعني ديال البلاطوات. وهاد الحلوه بطبيعه الحال تصلح حتى لاعياد الميلاد للدراري الصغار، فهي كتعجبهم بزاف، خصوصا بهاد الالوان كيف ما كتشوفوا اللي كتكون هكا عشوائيه ما كتكونش منظمه، كتعطينا واحد الرونق زوين بزاف. حتى نكملوا جميع الحلويات كيف ما سبق قلت لكم، خرجت لي 80 حبه. ولا بغيتو زعما ديروا نصف المقادير فهي غتخرج لكم 40، يعني كتبقى لكم على حساب. عاوتاني بغيتو تقسموا راه غتخرج لكم 20، وكيبقى على حساب المول اللي نتوما اللي استعملتو. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحلوى.
كنتمنى فعلا تروقكم وتنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، خصوصا في هذا العيد حنا مقبلين عليه. عيد الاضحى ما كيبغيش بزاف د الحلويات، يعني الناس كتبغي بعد، كاين اللي كيصايبهم كاين اللي ما كيصايبهمش، كيبقى كل واحد يعني على حساب الحاجه ديالو. فهذه حاجه سهله بحال كتوجدوها بالخف، يعني في الدقيقه 90 بالخف كتوجد. وانا نترككم في رعايه الرحمن وكنقول لكم مع السلامه.